عملية تركيب الساقين لغانم المفتاح تشعل الجدل وتحبس الأنفاس. في فجر يوم غائم بنيويورك، تحول أحد أكبر المستشفيات إلى بؤرة اهتمام عالمي غير مسبوق. غانم المفتاح، الشاب الذي ولد بنصف جسد وألهم الملايين، يدخل اليوم مرحلة طبية قد تغير معايير الجراحة الحديثة. العملية تستهدف تركيب ساقين ذكيتين متصلتين بالأعصاب في تجربة توصف بأنها الأولى من نوعها. صفارات سيارات الإسعاف وأضواء الطوارئ تعكس حالة استنفار هائلة داخل وخارج المستشفى. فريق طبي دولي مكون من نخبة الجراحين والمهندسين الحيويين يستعد لعملية قد تستغرق أكثر من 10 ساعات. تسريبات محدودة تحدثت عن استخدام روبوتات فائقة الدقة وأجهزة ذكاء اصطناعي للتعامل مع الأعصاب. الجماهير تحتشد أمام المستشفى، يرفعون لافتات دعم ويهتفون باسمه في مشهد مهيب. قنوات الأخبار خصصت بثاً مباشراً يتابعه الملايين، بينما تنتشر التكهنات في كل اتجاه.